السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذه الحصة غنديرو بعض التمارين أو التمرين. نقترح لكم واحد التمرين في الكيمياء، الوغ المحاليل القاعدية والحمضية بطبيعة الحال. غادي ناخدو حمض البروبانويك، حمض البروبانويك CH3CH2 COOH. داكوغ صح، هذا حمض البروبانويك. اولا قبل ما نبدا التمرين راه غتلقاوه في العلبه او في العلبه ديال الوصفيه، او ما تسموه او ما تسميونه بالصندوق الوصفي بالنسبه لهذا الشريط ولا هذا الفيديو اللي غادي ناخذ دابا. اذا على بركه الله، هذا حمض البروبانويك. أعطيكم معادلة CH3 قلنا CH2 COOH2 H plutôt AQ في الماء، داكور، زائد H2O غادي يعطينا بون. il vaut mieux سواء باش ناخدوه واسع CH3 CH2 COOH AQ ممياه زائد الماء. بون هنا توازن CH3 CH2CO. هاد الاش اللي غادي يكون هنا هو غادي يتحيد باش كيكون هذا حمض، غادي يمشي هاد الاش، دونك غادي يولي هنا ناقص، وهذا غادي يكون H3. وما كفاتنيش البلاصه تو الطون، زائد سي H3 بلس زائد H3 او بلس لوكسونيوم. بون غادي هنا السؤال مطلوب منكم اعطي خارج، بعدا في الاول اعطي خارج. السؤال الاول اعطي خارج التفاعل كيو ار ايكيليبر. الوغ كيو ار ايكيليبر الى كتعقلوا كنشدو هو هاد النواتج CH3 CH2 COO موان، والتركيز ديال H3 و بلس على بيان سور هنا ايكيليبر، وهنا عند التوازن، وهنا CH3 CH2 COOH في الايكيليبر. هذا هو خارج التفاعل. واضح؟ الوغ ما كتبناش هنا في المتفاعلات لأن كيكون بوفرة. واضح؟ هذا السؤال الأول. الوغ هنا غادي يطلبوا منا أعطي موصلية يعني سيجما. ثانيا حدد سيجما، يعني هاد السيجما شنو هي؟ الموصولية ولا الموصلية. الوغ حدد سيجما للمحلول، الموصلية للمحلول بدلالة التركيز المولي النهائي لإيونات، لإيون أوكسونيوم وإيون بون. هنا من الأحسن نديرو الجدول الوصفي، صافا نفاسيليتي. بلا ما نديرو الجدول الوصفي نقدرو ناخدوها. يعني هاد الكتابة سيجما شنو هي؟ هي لامدا. عندنا هاد سيجما الموصلية يعني عندها مرتبطة بالإيونات. عندنا هاد الإيون هادو ما كاينش إيونات، دو زاتوم هادو يعني جزيئات. دونك غادي ناخدو الموصلية ديال الخاصة ب سي H3 C H2
سي سا سي او او موان فاش في التركيز ديالها نيت سي اش 3 سي اش 2 سي او او موان زائد لامدا ديال اش 3 او بلس عامل سي او او بون اش 3 تو كور سي اش 3 اش 3 او بلس. دونك هذه هي الصيغه اللي مطلوبه منكم، هذه هكا، ولكن هما طالبينها بدلاله اكس اف، يعني بحال طلبوا منا نديرو قبل من هذه نورمالمون نديرو الجدول الوصفي. راه نكملوا هذا الجدول الوصفي عندنا هنا التفاعلات معادله، هذه المعادله التفاعليه ياك. الوغ نديرو الجدول الوصفي ديالنا هنا حالة المجموعة داكور، وهنا التقدم كيما تنديرو كلاسيك واضح. دونك هنايا كميات المادة، كميات المادة. الوغ غادي نجزئو هذا عيد في البداية، هنا البداية وهنا النهاية أو التوازن عند الكليبر. الوغ جو في تراسي سوسي رابيدمون، راكم كديروه بصفة عامة دائما. دونك غادي ناخد هذا وهذا المكون وهذا المكون وهذا اللي هنا واضح. دونك في البداية التقدم هنا كان عندنا صفر، هنا بطبيعة الحال هذا المركب هذا كان صفر وهنا صفر. هنا الماء بوفرة هنا ووفرة، وهنا كانت عندنا سي في، ناخدها هكذا ولا سي ا سي في ياك. هذه هي البداية. في النهاية هذا السي في، هادشي اللي عندنا هنا. الوغ السي في هي ان انيسيال ديال هذا باش بدئية، ولا كشي خطرات كدير لها اكس صفر ولا هذه البداية. الوغ في النهاية هاد التقدم اللي كاين عندنا هو كيولي اكس فينال. دونك هنا اكس فينال وهنا اكس فينال وهنا سي في ناقص اكس فينال. هادشي مسائل كديروها ديما، سي دلا روتين ولكن حنا غادي نستعملوها هنا. الوغ سيغما ديالنا هنا اش كنلاحظوا من خلال هذا التفاعل اش كيبان لنا؟ التركيز ديال هذا هو هذا، عدد المولات التركيز هنا هو هنا. لدينا شنو؟ اش 3 او بلس كتساوي سي اش 3 سي اش 2 سي او موان، يعني هذا التركيز قد هذا وهو اكس اف واضح. دونك غادي نرجعو للسيغما داكوغ. السيغما غادي نعوضو هنا هي لامدا سي اش 3 سي اش 2 سي او او موان. فاش واحد تبقى الدين هادي هنا هادي اكس اف على في على الحجم واضح. دونك هادي زائد لامدا اش 3 او بلس في لقاش هذا قد هذا. دونك غنديرو هذا عامل مشترك، غندير هادي زائد هادي في هذا ولا في هذا ولا في اكس اف، اكس اف على في فوالا. اذا هذا هو السؤال المطلوب. عطي الصيغه ديال الموصليه ديالنا بدلالات اكس اف و في واضح. دونك حتى لهنا غادي نستنتجو بعض المسائل هنا. الوغ غادي نستنتجو التراكيز اللي مطلوبين منا. مثلا هذا التركيز هذا نحسبوه ممكن نحسبوه كون جو بو فاسي. الوغ جي فاس سوسي الوغ اش وصلنا
وصلنا أن H3 أو بلوس التركيز ديالها هو التركيز ديال CH3 CH2 سي سا OO موان هو XF على V سي سا. دونك هاد XF على V غنجيبوها من هاد المعادلة. عندنا XF على V كتساوي سيغما على هاد كامل هذا لامدا CH3 CH2 COO موان بلوس لامدا H3O زائد. ها هي داكور. الوغ هذه هي هنا إكس بون سي سا هي سيغما. واضح. بون شديت هذا جبتو لهنا هذا دونك سيغما مقسومة على هذا هي. دونك غادي نعوضها هنا وغنحسبها. إذا اش 3 وزائد كتساوي سي اش 3 سي اش 2 سي او او موان سي او او موان سي سا. هنا سي باش نصلحو داكوغ كتساوي لنا هاد القيمة هادي كتساوي سيغما على لامدا سي اش 3 سي اش 2 سي او او موان زائد هذا على زائد لامدا اشنو اش 3 او بلس. بون التطبيق عددي راه عندكم سيغما معطيه لكم في المعطيات. سيغما هي 6.02 في 10 أس ناقص 13 هذه سيغما. وهاد لي دو لامدا عندكم هي 35 في 10 أس ناقص 3 زائد 6.3 في 10 أس ناقص 3 كتعطيكم هاد القيمة إلا حسبتوها غتعطيكم 1.98 في 10 أس ناقص 1 مول باغ لتر. سي كلير. دونك هذه حسبناها. وشنو الهدف من هادشي كلشي؟ دابا هذه معروفة هذه معروفة وهذه معروفة عندنا. إذن غادي نقلبو على خارج التفاعل. جي فاس جو كخوا. دونك غادي نحسب كيو ار. نحسب كيو ار إكيليبر. شنو هو؟ راه قلنا قبيله هو CH3 CH2 COO moins H3O plus sur CH3 CH2 COOH. Voilà. Équilibre. C'est ça? Donc, هاد الجوج هما حسبناهم. هذا راه عندنا. دونك غنديرو تطبيق عددي. سي صح؟ دونك كا هاد كيو ولا كا بحال عند التوازن كتكون هاد كيو ار كيو هي كا. دونك بحال هادي كا عندي انا. دونك فوقاش كنديرو كا حتى فوقاش كنديرو هادي كتساوي هادي حتى يكون عندنا توازن. اما في البدايه ما كيكونش هادو بحال قلنا هادو. الا ما درناش هادو كنديرو غو كيو دو رياكسيون. واش تفهمنا؟ بون إلا كان هنا ليكيليبر هي كتكون هذه ثابتات التوازن. هذا خارج التفاعل ولكن في اللحظة ديال التوازن فاش كيكون ليكيليبر كنسميوها ثابتات التوازن. الوغ عند التوازن هذه كا كتساوي. دونك هاد كا غنطبقوها هي شنو؟ هادو ها هو عندنا 1.98 سي صح في 10 أس ناقص 1 أس 2 لأن هذا بحال هذا على ماذا؟ أس 3 أس ناقص 1 مثلا هنا كيو اف. نو اتوندي هاد الكالكول هنا هاد الاول هنا ماشي 1.6 هنا ميكسكوز 1.6. المهم حساب هذا التطبيق عددي
فقط. عاودوه غادي تلقاو يعني 1.6 في 10 أس ناقص 3. 1.6. بون قبل ما نديرو التطبيق عددي نحسبو بعدا هذا CH3 ياك CH2 COOH في ليكيليبر. شكون هو؟ هو هذا، هو CV ناقص XF. دونك غادي نجيو لهنا CV ناقص XF. فوالا. الوغ CV ناقص XF دونك هي 20. الوغ هادو راه عندنا في المعطيات، عندنا في المعطيات CV عندنا هي 20 ناقص XF على في. ميكسكوز باش تبان هنا هذا ميكسكوز هنا غير سي. التركيز ديال هذا السي لان هادي راه هكذا ولكن اش بغينا هادي كميه الماده غادي نقسموها على الحجم. دونك هادي غادي تختزل في مع في تبقى لنا. دونك هنا سي ناقص. الوغ عندنا في راه في المعطيات كاين عندنا في الحجم سي سا في 10 أس ناقص 2 ناقص اكس اف على في. اكس اف على في سي ديجا في. ها هو راه فين عندنا 1. الوغ ناقص 3 نديرو 1.6 في 10 أس ناقص 3 كيساوي بطبيعة الحال 1.98 في 10 أس ناقص 1. داكور مول باغ لتر. مول باغ لتر. دونك هادي هي عندنا تبقى لنا نخرجو الثابته ديالنا هي هذا وهذا. ها هو هذا عندنا هو 1.6 في 10 أس ناقص 3 الكل أس 2 على هذا ها هو فين حسبناه 1.98 في 10 أس ناقص 1. دونك كتخرج عندنا هي 1.30 في 10 أس ناقص 5. إذا هاد الثابته كثابته التوازن هي عندها علاقه غير كتغير غير حسب درجه الحراره ديال يعني الميدان فاش كدير التفاعل ديالك. يعني درجه الحراره ديال التفاعل اللي كاين عندك هي اللي باش متعلقه هاد الكا يعني بوحدها. يعني العامل الوحيد اللي كيغير كا هو درجه الحراره. الى هنا نكتفي بهذا التمرين. هذا التمرين ما هو الا تدريب على هذا الجدول الوصفي وعلى بعض المصطلحات بحال الموصليه يعني سيجما كيفاش كنربطوها بهاد الايونات، لان حتى هي الطريقه باش كنعرفوا البي اش. نقدروا ندرسوا البي اش من خلال الموصليه. يعني ما تنساوش راه ماشي الموصليه كنديروها بحال ديك الدرس اللي درت قبل درناها بالبي اش متر وكنا كنعبروا يعني داك الحجم اللي كنا كنفرغوا. داكور حصلنا على دوك جوج ديال المبيانات. ولكن نقدروا نخدموا عن طريق الموصليه. يعني غادي نبداو الا كنقصوا في اش 3 بلس كنقصوا في الموصليه ولا كنزيدوا يعني حسب التغيرات. الا نقصنا راه كنقصوا زدنا كنزيدوا. اذا هذوك العمليات بامكانها تعطينا نقطه التكافؤ داك لو بوين ديكيفالونس وتعطينا حتى المعايره. يعني يمكنوا معايرات حمل قاعدي ولا قاعده بحمل عن طريق الموصليه. ولكم الشكر والى الملتقى.